صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لبؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أدعو عبدا لبي على من بي لي خاد سوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر فتوهات رب العرش أنقذ مائبي بجاه الذي باهت بي من علو مدر رباي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني